السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كي دايرين الصحة؟ اش كتعاودوا؟ جينا نتبحروا، شوف البحر. اش كيعاودوا هاني؟ الله، واحد الغربي كاين هنا. عزلنا بلاصة خاوية، جينا قدام كاع من البحر، وكاين اللي عامر، كاين اللي عامر. شتي الناس الله. الله، جبنا معنا التمر نتقوتو. كاين الشومه ياك، باين لا كانت قبيلة الجو زوين ياك. حتى مراكش قال لك سخون اليوم بزاف، حرارة. راه الصباح كان شوية خاوي، شوية الجو دابا حسيت به دابا. اودي كلشي مزيان، هو جاي البرد وجاي الشتا وجاي كلشي. الدراري كيلعبوا الكره. هاد l'écran زوينة هادي، زوينة، ولكن بالنسبة لي عنده la peau sensible بحال البشرة عندي انايا، فهمتي؟ وما كضرب والو. وراه دابا المصيبة راه كيدير فيها هذا شوية. دابا ملي كتسالي كنحلها نبغي نشوف واش باقي شي حاجة، والو ممسوحة. وهذيك دايرة 5400 في ال parapharmacie. يلاه وائل، وائل، شوف البحر راه هربان. شتي شحال هربان. كيقولوا مبارك يخرجوا، واخا راه مخلوعه عليهم، واخا دابا زاعمين مع الدري. شي زاعمين مع الدري، شتي؟ شي زويله زعمين مع الدري، شوفوا ما يزعموا. خاوي تما. حنا غنتغداو دابا، درنا الروز والصوصيص وجبنا البيض والفرماج وفانتا ودانون للدراري داك اللي باقي ما كلاوش وخبيز. الله يرجع البركة. يلا وائل، يلا وائل، وائل. يلا جلس في الكرسي، جلس جلس. الموس فين درتو؟ بالك الموس؟ ما عرفتش عطيك الموس. يلا يلا. تقطعي ليهم كل واحد بوحده، صايب ليهم سندويشات وروز ديك الساعة ياخذوه. هادشي اللي كاين. يلا سير. بغا ساندويشات كيجيو زوينين، واللي غادي شاط لينا la sauce غنديرو مع الروز وكلو بالعواشق صافي. هنا البحر وكال. ولا اله الا الله. صار ما جبناش البوطه ما طيبنا. دايرة واحد الناس. قالت لي نادي، قالت جات مع 12 الليل هي وراجلها وبنتها، بقات الناس قالت ديري جيبي قصريه الكسكسو وحدين جيبي الدلاح. والله الا مزيانه. واحد العام جيت للبحر كان دراري صغار، واحد الراجل جاب واحد الدلاحه كبيرة. الدلاح واخا وعرفتي والله حتى عطاني النص ديالها، ولكن تبارك الله عرفتي مرمله. شو البحر. نادية نادية قلت لها اولا نحن في اليوتيوب. لا لا ما نصوركش ما نصوركش، وانا غنصورك عيب جيب راسك. دابا البحر جاي ولا بارك عليها، ما تدخلش لداخل، ولا ما تدخلش لداخل. ودابا شايف الكاميرا نبغي نخرج، انا بغيت نصورها هنا، هنا مسطيه نصورها. البحر هايل. المهم عجبكم فيديو تابوناو معايا. عرفتي راه الماء تال الركبة عندي.